دوركم كمواطنين ما بيقل أبداً عن دور الجسم الطبي، عن طريق الالتزام بإرشادات التوعية، عن طريق التزام البيت، هيك سوا بنخفف نسبة المرضى اللي بيحتاجوا يدخلوا على المستشفيات. بهالطريقة سوا بنتغلب على الكورونا فيروس.